شعبيه خالص خالص. وبعدين بقى يا شهيره، انت فين يا وحش البنت؟ شهيره برضو انت مش عارفه هي بتقول عليكي ايه؟ قالت عليا ايه اللي عامله زي الراجل دي؟ بقى انا راجل لابس ست. دي بهيره اللي بتقول. قال ايه؟ الشهيره عباره عن راجل لابس ست. نهار وعيد، قصدي نهارها اسود. بس انا شايف غير كده، انا شايفك ست وست الستات كمان. هو صين هو غلاب. عاوز تبصني؟ هوريك البص اللي على قصر. انت من امتى بتصرف عليها ولا انت اوال؟ انا راجل ولاد الست، هتكشفنا بغباوتك يا مغفل. انا المغفل ولا انت؟ يا عم بس بلا مغفل يا شيخ، بقى هتقعد يا جدع. انت بتمد ايدك على الواحد يقطعك حتت والله. ولا ما بتلمسنيش انا هكسر. لو عندك كرامه ما تقبليش منه هدايا خالص. المرجع ده انا محتاجه له فعلا، وكله هينفعنا كلنا. ما فيهاش حاجه يا بيس. ما فيهاش حاجه يعني ايه؟ بمناسبه ايه تقبلي منه هديه؟ انت عارفه كويس اني بحب زغلول، واطمني على حمدي بتاعك ده يا اختي. يا سلام، انا حمدي ده ما يهمنيش في اي حاجه. انا بتكلم على مبدا وعلى العموم بسيطه. ما انا كمان جاب لي طقم التنس ده. يا نهارك اسود ومخبيه عليا يا سوسه. طب تعالي هنا. لا انا مش يا مريم. لا معلش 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 باين عليك اهلك ما ربوك، انا هربيك. تعالي هون. سنيني سنيني بقول لك. تعالي هون. على شو دخلك بحبي؟ على جمالك هيدا ولا على جثة مثل قلب نفور؟ طقي موتي، حمدي بيحبني وبيموت فيا، ودلوقتي حالا هروح اجيبهولك عشان يقول لك الكلام ده بنفسه. لوين رايحة؟ اجري على اجرك، سامعة وليدي؟ سيبيني سيبيني. أنا فين؟ خشوا جوه. اتفضلي يا سلوى، خش يا حبيبتي خش. انت ايه اللي جابك دلوقتي؟ استقالتي. هو ده وقت متاخر؟ جيت متاخر طبعا، كان لازم اسيبك من زمان. اهون عليا اكلها بدقه من اني امشي معاك في الطريق ده؟ انت جننت؟ لا فتحت، كنت اعمى وفتحت. دور الباقي عليك انت اللي اعمى، وحتى انك اعمى على طول. الوان استقاله قدامك اهي. لو ما كنتش اعمى كنت عرفت ان البنات دول غير البنات اياهم. لو ما كنتش اعمى كنت شفت الحب اللي بتحبه لك بيسا. بيسا؟ ايوه بيسا، بيسا اللي انت جرحتها. بيسا؟ ما انا كمان بحب بيسا، بس هي اصلها طالعه لي كده في العلالي ومش عارف. انا بحاول ان انا اتصل بيها ما بقدرش. انت بتبطل تقول ايه؟ لا كفايه بقى. خد لي كمان. اتقوا الله في قلوب العذارى، فان قلوبهم مربوطه بضبارة. والكلام يبقى اوضه النوم. ما انت بتتهربي مني في كل حته، انا من حقي ان انا دافع عن نفسي.
طبعا ما انت من حقك حاجات كتير قوي، ما انت صاحب الملك، بس انا كمان من حقي اني ازعل من المصياده بتاعتك دي. انت هتزليني عشان الفيلا دي؟ النهارده 16 في الشهر، من النهارده الفيلا دي مش بتاعتي. يا شيخ عشان اثبت لك ان انا بحبك. بيسا انا بحبك، صدقيني صدقيني يا بيسا صدقيني. اوعى كذاب كذاب. بهيرة أنا كنت عاوزك في كلمة. أنا عارف إنه قلبك حنين يا بهيرة. ما تحطش إيدك عليا. بهيرة وحياتك أنا عاوزك تتوسطي لي عند حبيبتك بيسا. إيه رأيك؟ ها؟ ها؟ نضف. ما نضف. نضف. شهيرة شهيرة بيسا واخده مني موقف ومحدش هيعرف يحله غيركم، انا عارف انها تسمع كلامكم. ويا ريت يا حبيبي، وانت شايف ايديا مشغوله مزروطه الدنيا. ودي ايدين اتخلقت عشان الكلام الفارغ ده عنك انت يا حبيبتي عنك. اتفضل. ما تقشر لنا البصل ده وخليك جدع. حاضر حاضر حاضر. بيسا دي اول حب حقيقي في حياتي، ارجوكم فهموها. امتى بس وشغل البيت كله على دماغنا؟ كله الا الغسيل، خصوصا التنانير. تنانير ايه؟ انت ناسيه البرديات والشراشف؟ انا تحت امركم اي حاجه، غسيل، مكوى، تسييل ارض، اي حاجه. كلمتوها؟ هي معصلجه شويه، لكن احنا شغالين، ما بنولش يعني. مش عارف اشكركم ازاي. طب اشتغل. حاضر. اشتغل انت ابن حلال. شايفه شايفاك. ترجعهم تاني. عايزك بقى تسيق الحته دي. ها؟ حاضر. وحياتك وتحت الترابيزات. حاضر. وتشيل السجاجيد كلها تنفضها من بره. حاضر. ها؟ والتواليتات عايزها زي الفل، تغسلهم كلهم بالقوم. حاضر. وحياتك وصفائح الزباله. حاضر. تقلب الزباله وتغسل الصفائح من جوه بالقوم، عايزاهم فل. حاضر. وحياتك. والبلاليح تسلك البلاليح. حاضر. واللي تسلك بلاعه برضه تنضفها من جوه بالقوم وزي الفل. حاضر. وحياتك. وادي العده اللي هتشتغل بيها، شايفها؟ دي عدتك يا حبيبي. فين الواحد يلاقي شغاله مريحه زي دي؟ ده احنا تهد حنا يا جدع. من بكره الفجر هبعته يجيب العيش والخضار وليفه للحمام. بس هنعمل ايه بعد ما اصطلح هو وبيسا؟